نظم الشاعر عبد المحسن الكاظمي قصيدة عنوانها رحلة مصر في الحنين إلى العراق. قال فيها: جوا أودى بقلبك أم وجيب، غدا تحدى بك الحادي الطروب، بعدت عن الديار وصرت تدعو على البعد الديار ولا مجيب، رحلت وأنت للعلياء صاد تحوم على الموارد أو تلوب، وخلفت المنازل آنسات سروب الغيد يتبعها سروب، تشق حشاك من كلف عليها وتأنف أن تشق لك الجيوب، تشد الرحل من بلد لأخرى وما لمناك من بلد نصيب، وفي مصر أراك وأنت لاهن وقلبك في العراق جوا يذوب، دع الأنفاس تصعد محرقات وخل الدمع من علق يصوب، لقد بان الخليط فلا خليط وقد بعد الحبيب فلا حبيب.